جيستيون دو ستريس يمان الحقيقة اليوم حاجة نسمعوا بها ياسر. كأنها الناس الكل قادرة تحكي على جيستيون دو ستريس. أولا اسكو باش نجيريو ستريس نتاعنا اسكو اون بوزوان دو فوار دي سبيسياليست ولا حتى وحدنا فما دي براتيك اللي نجموا نعملوهم وحدنا واللي نجموا يخرجونا من ستريس. فما دي براتيك اكيد وفما دي براتيك بلو سامبل كون لو بونس. من لي براتيك هذوما هما دي براتيك مثلا على لغة الجسد. يجيش البالك ايناس وائل اللي طريقتك في القعدة توا في اللحظة هذه عندها تأثير على الهرمونات اللي في بدنك. مثلا فما اون ايتود صارت ان 2010 ما عندهاش ريلاتيفمون باغ سايكولوجيكال scientific institute في كاليفورنيا في امريكا بريزونتي باغ امي كادي هذايا كي بروف اللي دقيقتين من لغه الجسد مفتوحه معناها ما نربعش يديا وما نحطش ساق على ساق دقيقتين اكاهو تهبط في الكورتيزول اللي هو هرمون ستريس ب 20% اللي هو برشا وتطلع في التستوستيرون اللي هو الهرمون تاع الثقه والليدرشيب ب 20% زاده انتر 18 و 21 20% en موين. والتيست هذا تعمل على 42 بيرسون خذاو لي بوستور اللي سماهم لو باور ولا ستريسونت اللي هو نربع يديا وساقيا ونعمل روحي صغيره ونقعد في طرف الكرسي هكا وانا منزويه على ذاتي هكايا هذاك سي ستريسون كوم بوستور. ودقيقتين كهو في بوستور نتاع انفتاح وين جو ديكروز لي بغا اي لي جامب و الهرمون نتاع ستريس يهبط برشا ونتاع ليدرشيب يقوى برشا. كان ماكش تسوق جربها معناها غيالمون. حتى كان نطلع شويه 2 ملم في كتافي نحل يديا نحس روحي خير و اون بو اكسبيريمونتي سا نحاول نقعد في كيك تو تافي. وهذاك هو عسوا على روحنا. اكثر اكزامبل على هذا لو في دو لا فيكتوار أنس جابر ليماج مانيفيك نتاع أنس جابر في التعديات كاردوفي سيتي لو في دو لا فيكتوار وهي تغزل الفوق. نعملوا تجربه كان تحبوا ايناس وائل كانت تسمع فينا وماكش تسوق تنجم تعمل تجربه زاده باش نعملوا لو في دو لا فيكتوار ونغزروا للسقف. اليزي باهي حاولوا توا تكونوا ستريسي. حاول لا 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 فوالا هبطوا اقعد لفوق واغزر حاول تكون ستريسي امبوسيبل دتر ستريسي في البوستور هذا. يا ريالمون الواحد ما ينجمش يحاول يكون ستريسي ولا سي تنجم باهي peut-être تخمم في مشكله ولا اي فوالا سا فو دير كي يا دي شوز كو نو فازون. ايناس تزيد تحكي لنا على هذا. فما حاجات نعملوهم اللي هما يزيدوا ينزلوا على ستريس ما فماش كان حاجات خارجيه. هذه لغه الجسد حاجه انتريسونت. الحاجه الثانيه اللي هي بالنسبه لي انا اهم حاجه في جيستيون دو ستريس هي اداره الوقت. انتيسيبي لو ستريس باش نحكيو فيه ان شاء الله نهار الخميس باش يكون موضوعنا لا برو اكتيفيتي. اهم ستريس هو بيدو. اش معناها؟ معناها كان انا نعرف روحي باش نتخسر كي ما عنديش شكون يروح لي بالاولاد من المكتب ونعمل 6 تليفونات وانا ما بين دو ريونيون كل معناها جي با انتيسيبي. يا اخي انا نعرف الولاد يقراو كل يوم يروحوا كل يوم معناها كنت نجم ننظم روحي من قبل. واداره الوقت هي اهم حاجه. كي نكون عندي اداره جيده في الوقت تجيب لي راحه نفسيه. معناها التنظيم يجيب الراحه النفسيه. كنا حكينا على الموضوع هذا وباش نحكيو على موضوع إدارة الوقت في أوقات أخرى وقت اللي حكينا على عادات 7 الفاعلية في آخر سبتمبر. وتنجموا تلقاو ليميسيون على باش فيسبوك نتاع إكسبريس اف ام. به إدارة الوقت حاجة مهمة يمكن أهم حاجة. الحاجة الأخرى اللي لازمنا نعرفوها على ستريس اللي ستريس حاجة باهية. كما جا ستريس عمرنا لا نخلطوا في الوقت لحتى حاجة. كما جا ستريس عمرنا لا نخلطوا نكملوا المشروع في وقته. اما شنو ستريس كي يكثر برشا ويولي الدوز نتاعو هذيك الحاجه الدافعه الادرينالين هذيك اللي تدفعنا زايده على اللزوم تصير مضره على البدن نتاعنا وتنقص المناعه نتاعنا. كنا حكينا على المناعه في فرص اخرى. باش نحكي على 3 حاجات اخرين. التنفس حاجه مهمه ياسر في الستريس. علاش؟ على خاطر فما ان فينومين بخلاف هرمون الكورتيزول اللي يزيد في الدم وقت اللي الانسان يكون ستريسي فما ذبذبات المخ اللي هما تعلى لامبليتود نتاعهم في ليتا دو ستريس. وليتا هذا الي دانجورو معناها يخوف على خاطر كي تزيد تعلى اكثر من هكا شويه الذبذبات نتاعنا نطيحوا فيه لا يقدر ولطف علينا في حاجه تشبه للهستيريا ولا للجنون. اش معناها؟ معناها قد ما نجموا نهبطوا فك ذبذبات المخ قد ما الراحه النفسيه تكون متوفره.
باش نعمل تجربه معاكم بالتنفس. باش نعمل تجربه معاكم. البيوت نتاع التجربه هذه جيت للسبا في بالك جايه الاكسبريس افي سي تري بيان. مرحبا بك ناس. احنا قلنا الذبذبه نتاعنا توا في حاله نتاع يقظه، حاله الوعي اللي احنا فيها توا حاله نتاع يقظه، باش نهبطوها شويه لين تولي حاله قريب شويه ما بين نومين. عرفتك الحاله ما بين نومينك اللي تنجم انت عطشان ما تنجمش تمد كاس ماء، هذيك احسن حاله للراحه النفسيه، نسميوها لي زوند الفا او ذبذبات الفا. هذيك حاله معناها وين نجموا بالحق نغذيو الاسترخاء، حاله الاسترخاء وين نجموا نغذيو البدن نتاعنا. به سامحني، نغذيو الراحه النفسيه نتاعنا. به باش نحاولوا نتنفسوا 3 مرات باش نجبدوا النفس بالخشم حتى لين نعمروا الكرش والصدر والكتافات زاده. به ونخرجوا بالخشم زاده اما بشويه بشويه. مره ثانيه ونخرجوا بالخشم كيف كيف. مرة ثالثة نفسوا بالخشم على الاخر ومن بعد نخرجوا بالخشم زاده كيف كيف نفس. كيفاش تحسوا في روحكم بالنسبة للقبيلة؟ زين ان بو بلو زين. 3 مرات اكاهو. الخيال تنجم وانت تتنفس تتخيل بلاصة هادئة قدام بحر فوق جبل في لا كامباني، وهذايا الخيال زاده يحسن في الاسترخاء نتاعنا. هذا الكل مش معناها اللي انت نهار الكل تبطل حياتك وتقعد تخيل في الجبل والبحر، لا، معناها درج في النهار ينجم يعاونك تقاوم ستريس نهار كامل. الاكزرسيس هذايا ننصحكم تعملوه 3 جمعات متواصله، معناتها 20-30 يوم ابري في جرة بعضه. عنده ان ايفي ريماركابل على الريزيليانس او ستريس نتاعنا. اخر نقطه وتنحكيو فيها في فرصه اخرى هي الحياه الروحيه. اللي بروفي اللي 15 دقيقه حياه روحيه يوميا لمده 8 اسابيع تبدل الريزيليانس، التامل، التعب، اي نوع من الحياه، التامل، الصلاه، الدعاء، هذا كل ابسوليومون. هي سي تري امبورطون. نحب ناكد على تقول في ايمان خاطر سي تري بيرتينون والعباد ينساو. الوغ فما حاجات ساهلين ساهلين على الاخر، ومنها هذا. والحياه الروحيه سي اكزاكتومون سا، اي سي لي زوند جاما اللي فوق الالفا اللي هي اقوى وتدوم اكثر في البدن وتقوي في المناعه. توت افي. اجا كل يوم اخذ عليا كوتشينغ. وايمان اشاك فوا تحط اون فالور الحياه الروحيه قداش امبورطونت اليوم على الحاله النفسيه نتاعنا. ميرسي بوكو ايمان بخوش. نحن تو باش نتعداو معاك ايناس بوحرب. اليوم باش نحكيو على الكريز اليوم، لكن باش نحاولوا